السلام عليكم، كنتمنى لكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله بصحه جيده، ونلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال يا ربي، ورمضان مبارك سعيد. غادي نقدم لكم ان شاء الله الشوربه الصينيه بمكونات بساط اللي غادي نحتاج فيها كالامار مقطع، غنحتاج فيها كروفيت مقطع، وغادي نحتاج فيها الحوت الابيض. غادي نحتاج هنا بصله صغيره مقطعه صغير مقطعه مشلضه، ورقه سيدنا موسى، شويه ديال لاصوص صوجا، شامبينيون نوار. هنايا عندي 3 المعالق ديال القشور ديال الكروفيت بودغ. في الطنجره غادي نديرو شويه ديال الزبده، شويه ديال زيت الزيتون، وغادي نلوحو عليهم بصله وخليوها تشحر مع القشور مع البودره ديال القشور ديال الكروفيت وورق سيدنا موسى. ملي تشحروا مزيان زدت عليهم مقدار ديال 2 لتر ديال الماء، ونخليهم واحد شويه بما غلى الماء، عاد غادي نكملوا. هنايا زدنا شامبينيون، وغادي نزيدو الحوت ونصدو على الطنجره ونخليوه يطيب. هنايا غادي نزيدو الشعريه الصينيه، نديرو واحد الكميه محدوده غير شويه. هي الشعريه الصينيه راه دغيا تطيب. You know, I think I'll tell you the story of my life. Tell me. I want to hear too. I was born in Animus, North Dakota, a long time ago, see? And now I'm lucky enough to be here with you. دابا غادي نزيد الصوجا. انا هنا ما استعملتش الملحه حتى الاخر، عاد درت ليه الملحه. هنا غادي ندير 4 ديال المعالق ديال النشا، خديتهم درتهم شويه ديال المرقه ديال اللي درنا في الطنجره، وغنكبهم عليهم دابا ونخلطهم. You know, I think I'll tell you the story of my life. Tell me. I want to hear too. I was born in Animus, North Dakota, a long time ago, see? And now I'm lucky enough to be here with you. Yeah, but what صافي هي الصوبه ديالنا واجده. هي الصوبه ديالنا واجده، قدمتها لكم في هذا التبصيل هذا. زينتها بورق النوري او بورق الطحالب، كتجي بنينه بزاف. نتمنىكم تجربوها وتطبقوا الوصفه وتشتركوا معايا في القناه ودعموني بمزيد من اللايك، واللي مازال ما اشتركتش تشترك. وكنتمنى لكم حظ سعيد والله يسهل عليكم كاملين يا ربي.